السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنديرو صورة المجال. نديرو صورة المجال. صورة المجال واحد الدالة. صورة المجال واحد الدالة. صورة المجال واحد الدالة خاصنا في الأول نعرفو هاد الدالة. الدالة تزايدية أو تناقصية. متفقين؟ بدا كي نعرف واحد الحوايج على الصورة ديال المجال إذا كان مغلق، إذا كان المجال مغلق كنحسبو. إذا كان المجال مغلق كنحسبو اف ديال هذيك اللي هنا اف دو ا ولا اف دو ا. إذا كان المجال مفتوح، إذا كان المجال مفتوح مثلا لهنا أ ولهنايا لهنا أ. إذا كان المجال مفتوح عند أ بحال هكايا ولا بحال هكا. إذا كان لهنايا مغلق ولهنايا مفتوح كنديرو ليميت إكس عندما يؤول أ اف دو إكس. نمشيو من الدالة إذا كانت تزايدية عندنا واحد المجال تزايدية. عندنا واحد المجال داير بحال هكا. عندنا لهنا أ لهنايا بي. في هاد الحالة نمشي نديرو اف ديال أ بي غنديرو لهنا الصورة هي اف دو أ مغلق. حتى مغلق. وغنمشيو نديرو نحسبو ليميت ديال بي عندما ليميت ديال اكس عندما يؤول بي اف دو اكس. وداك الشيء اللي خرج لينا نحطوه له تزايدية. إذا كان عندنا المجال مفتوحين بجوج. دونك الصورة ديال المجال أ بي كتساوي هي الليميت عندما يؤول إكس إلى أ اف دو إكس. كنحسبوها نخرجوها. الليميت عندما إكس إلى بي اف دو إكس مفتوح. إذا كان المجال دركا عرفوا كيفاش التزايدية. عندنا تزايدية مجال مفتوح مغلق، مجال هنا مفتوح. كذلك هو مثال مغلق مفتوح. لكان المجال مغلق بجوج. في هاد الحالة كنحسبوها الصورة ديالها. قال هي اف دو أ اف دو بي. كنردو نفس المجال. إذا كانت الدالة تناقصية غيكون العكس ديال هادشي. إذا كانت الدالة نفس هادشي اش غيتبدل البوزيسيون ديال
المكان ديال من غتحسب الصورة غيتقلبوا المكان. من غتحسب الصورة مثلا لهنايا عندنا الدالة اللي هنايا اللي تزايدية حسبناها بحال هكا، ولكن تناقصية ما غنديرش لها بحال هكا، ما نديرش لها بحال هكا. غادي هادي غنردوها لين وهادي غنجيبوها لين. نديرو اذا كان تناقصي دالة تناقصية. نفس هادشي اذا كان مفتوحة راه غادي دير ليميت ديالها. اذا كانت المجال اذا كانت هذيك الجهة من واحد المجال مغلقة راه غدير الصورة ديالها. باش نديرو كانت الدالة تناقصية، الدالة تناقصية. عندنا واحد المجال بي يعني ما تجي تحسب الصورة ديال واحد اف، الصورة ديال المجال بواحد دالة اف، غنمشي ندير لها بحال هكا. بما انها تناقصية كتقلب هاد المجال، ما كدير الصورة ديالو كيتقلب، كيولي الليميت لهنايا اكس عندما يؤول بي اف دو اكس، ولا هنايا اف دو. في كل شيء في داكشي ديال التزايدية غيطبق لهنا، ولكن كتقلب الصور ديال المجال، كتقلبها. حتى ناقصي كتقلب الصور ديال المجال. الا كان عندنا المجال ديال كان عندنا المجال ديال بي مغلوقين، ملي تجي تحسب اف الصور ديال المجال بواحد الدالة بواحد الفونكسيون، غنمشي تقلبها اف دو بي هي الاولى على اف دو اذا كانت تزايدية كتخليها بحال كتحسب الصورة عادي، ولكن تناقصية كتقلب هادو. من تجي تحسب الصورة كتقلب هادو، حيت مغلقين كنديرو الصورة. اذا كان مفتوح كدير الليميت. عندنا اذا كان بي مغلق و مفتوح، من تبغي دير الصورة كدير اف بي كدير مغلق اف دو بي اللي هنا مغلقة، اف دو بي كتبقى مغلقة كما هذا، وكدير ليميت اكس عندما يؤول الى اف دو اكس مفتوح. كيبقاو هادو مفتوح هاد يعني هادي مفتوح، كتبقى هادي مفتوح. كذلك مثال في درنا كاع ليكا في بي مفتوحة. الا كانت مفتوحة وبي مفتوحة كدير كذلك مثال بحال هكاك، وكتقلب الرمز، كتشوفوا واش هادي مفتوحة ولا دي مغلقة، مفتوحة ولا مغلقة. هادشي اللي فاش كتحط